حبيبتي شو بكي؟ ما في شيء. رحاب شو صار؟ راسي شوي عم يوجعني. يا الله شو عملت ترى بحالي؟ يا الله. شلون يعني هو ومو هو؟ شو بعدلك الخبرية مرة تانية؟ لا بس والله العظيم ما عم بفهم، والله العظيم ما عم بفهم. ما حدا عم بيفهم شيء. هو يا انه فقد ذاكرته من وراء الضربة اللي على راسه، او انه عم ينكر انه زاد. وبالحالتين هالرجال محرم عليكي. يعني ما رح اشوفه؟ بدنا ننطر شوي بلكي رجع له عقله، ساعتها كل حادث له حديث. وراغب؟ بخصوص جسدكم؟ ايه.